بعدنا ناطرين جوابكن كلكن، يعني كلكن. قلنا بوضوح اعطونا الإصلاحات وخدوا الحكومة والثقة بناء على مبادرة عملية بتنص على إقرار قوانين ال capital control واستعادة الأموال المنهوبة والمحولة وكشف حسابات وأملاك القائمين بخدمة عامة، بالإضافة إلى البدء بالتدقيق الجنائي بمصرف لبنان، وهيدا كله قبل أسبوع من تأليف الحكومة. كلكن بعد ما عطيتوا جواب على هالمبادرة. خايفين من شي؟ عتلانين هم مصلحتكن الخاصة؟ المصلحة الوطنية ومصلحة الناس إلنا تبقى فوق كل اعتبار. فتفضلوا جاوبوا الناس إذا ما بدكن تجاوبونا، كلنا ناطرينكن.